أكتر المحاشي المحببة والمطلوبة على السفرة المصرية هو الممبار. كلنا بنحبه، ورغم إن كل عيلة بتسميه اسم مختلف لكن كلنا بنفضله عن كل أنواع المحاشي التانية. سعر طبق الممبار الجاهز في المطاعم بقى غالي جدا، وطعمه مش نفس الطعم اللي بنعمله. هنعمل ممبار النهاردة، وهقول لكم بنعمله ازاي وبننضفه ازاي وما يكونش فيه أي ريحة زفارة. وكمان هقول لكم ازاي تحشوه في 10 دقايق، وازاي يتسلق وكمان ما يفرقعش منكم ولا واحدة. هقول لكم كمان على المكون كده لذيذ أنا بحطه بيخلي الممبار طعمه جنان. أول حاجة غسلت 3 كوبايات من الرز المصري وصفيته من المية خالص، وسلقت كوباية من الفريك وهو ده المكون بتاعي. الفريك بيدي طعم تحفة في الممبار، بيخليه يجنن حرفيا. هضيف عليه الفريك المسلوق، وهضيف كمان بصلاية كبيرة مبشورة، وهقطع كيلو إلا ربع طماطم قطعة صغيرة قوي، تقدروا كمان تبشروها. هضيف كمان حزمة بقدونس ورق بس وكزبرة وشبت، هاخد منهم الورق وهخلي العيدان هستخدمهم في حاجة تانية. هضيف كمان معلقة كبيرة ملح، معلقة كبيرة فلفل أسمر، معلقة كبيرة هريسة الشطة. المكون ده تحفة، يخلي طعم المحشي يجنن. بضيف كمان نص كوباية زيت، وكده بهاراتي خلصت. ما بضيفش أي بهارات تانية. لو عايزين تحطوا معلقة من بهارات المحشي تقدروا تضيفوها. في ناس كمان بتحب تحط كزبرة ناشفة أو تحب تحط كمون. أنا ما بحطش في الممبار غير ملح وفلفل أسمر وهريسة الشطة بس، بيبقى طعمهم تحفة. هقلبه كويس وهسبك كيلو إلا ربع عصير طماطم على النار، ومعاه معلقة سمنة. ولما تتسبك هاخد منها كبشتين صلصة. ما بحطش صلصة معلبة، بحط الصلصة اللي أنا عاملاها، بيبقى طعمها أحلى بكتير. بس لو مش متوفرة تقدروا تحطوا معلقة كبيرة من الصلصة الجاهزة. استخدمت الأم عشان أحشي الممبار، وكمان هستعمل عصاية الشيش، بتبقى أسهل بكتير. دي طريقتي في الحشو، بتاخد معايا 10 دقايق بكون مخلصة الكمية كلها. أهم حاجة ببطط كده عشان ما أزودش الكمية يبقى شكله شبه المسطرة. بلاش تزودوا الكمية عشان ما يفرقعش منكم. في حلة تكون واسعة هضيف مية واحط فيها اعواد الخضرة اللي انا قلت لكم عليها. استخدمت الاعواد الخضرة ليه؟ بيكون طعمها قوي جدا. وضفت عليهم بصلاية وملح وفلفل اسمر. ببهر الشوربة بتاعت الممبار لان انا بحب اشرب الشوربة دي جدا، طعمها بيكون تحفة. هنزل بالممبار، بنزل الطرف واستنى شوية لحد ما انزل الطرف التاني. بصوا اول ما بيوصل للمية بتلاقوه قفل من الناحيتين، مش محتاجين تربطوه ابدا بالخيط ولا اي حاجة، هو بيقفل لوحده. بننزله واحدة واحدة. أهم حاجة بنظبط الساعة، بنبص في الساعة ونظبط الوقت. لو الممبار رفيع قوي بياخد 30 دقيقة بس. لو الممبار زي اللي أنا عاملاه بياخد 45 دقيقة، من 40 ل45. منزودوش عن كده، بسيبه على النار. تكون النار متوسطة، ما تغليش قوي قوي أكتر من اللازم عشان ما يفرقعش. وما تكتروش الممبار في الحلة. بصوا الممبار بعد 40 دقيقة استوى، مفيش ولا واحدة فرقعت الحمد لله. هطلعه بالراحة، هسلق الكمية كلها. متنسوش اللايك والاشتراك في القناة. لو عجبتكم الوصفة متنسوش تقولي رأيكم في التعليقات، وقولولي بتسموا الممبار ايه في عيلتكم. معلقة كبيرة سمنة على النار لحد ما اتقدحت كويس، وهنزل بالراحة بالممبار وهفضل اقلبه في كل الاتجاهات. ولو حسيتوا ان كمية المادة الدهنية قلت تقدروا تزودوها في اي وقت. عايزين تحمروها في سمنة مفيش مشكلة، ممكن كمان زيت وزبدة وممكن زيت بس بصراحة السمنة بتديها طعم تحفة. بلاش تزودوا كمية الممبار في الحلة علشان لو زودتوه بيفرقع منكم. وكمان ما تحشوش الممبار قوي لحد ما يتملى لحد اخره علشان برضه ما يفرقعش منكم. الممبار اتحمر في منتهى الجمال، بطلعه بالراحة.
أهم حاجة أول ما الممبار يستوي نرفعه من المَيّة على طول، علشان ما يكمّلش سِوَى ويفرقع. أهم مكون بقى معايا الملح والفلفل الأسمر، ده بقى اللي بيدّي له طعم في منتهى الجمال. إحنا هنسلق الكمية كلّها، بس هنحمّر بالطلب، مش هنحمّر الكمية اللي إحنا عملناها كلّها، إحنا هنسلق كلّه بس التحمير هيبقى بالطلب، علشان الممبار ما ينفعش يتاكل من غير ما يكون سُخن جدًا، لمّا بيبرد ما بيكونش لذيذ. رشة الملح والفلفل الأسمر دي بتنقله نقلة تانية. شوربة الممبار بقى دي عشق، أنا باحب جدًا شوربة الممبار تبقى جنب الممبار، أنا باحس إن هي أحلى حاجة تتقدّم جنبه، ومعاها عصرة الليمون كده بيبقى تحفة. جرّبوا تشربوها هتعجبكم جدًا، وبتدفّي على فكرة خصوصًا في أيام الشتا. طبعًا إحنا الممبار ما ننساش إن إحنا أهم حاجة نغسله بالملح الخشن والدقيق علشان ريحة الزفارة، ولازم كمان يتنقع نُص ساعة في مَيّة وخل. حتى لو جبناه من الجزار يكون نضيف متقل ومقلوب وكل حاجة، لكن برضه إحنا لازم نرجع نغسله تاني بالملح الخشن والدقيق، عشان نضيّع منه ريحة الزفارة خالص. لو اتبقى مننا كمية من الممبار ما ينفعش تتشال في الفريزر، الممبار وكل المحاشي ما ينفعش تتشال في الفريزر، الرز لمّا بيتحط في الفريزر طعمه بيتغيّر خالص، عشان كده إحنا بنقول دايمًا نعمل الكمية على قد عدد أفراد الأسرة، بحيث اللي يتبقى يتاكل تاني يوم. عشان كده أحسن حاجة تعملوها إن أنتم تسلقوه وتحمّروا لو أنتم اتبقى حبّة مسلوقين يتحمّروا تاني يوم هيبقوا حلوين جدًا، لكن لو اتحمّر كلّه مش هتعرفوا تسخّنوه كويس تاني يوم، لكن لو اتبقى منكم ممبار ني تقدروا عادي تشيلوه في الفريزر من غير ما يتحشى. شوربة الممبار بتبقى لذيذة أوي لو حطينا عليها عصرة الليمون بتبقى تحفة. أنا باحاول أفتح لكم بقى شوفوا منظر الرز من جوّه مستوي وجميل، بس طبعًا الممبار كان سخن ومولّع مش عارفة أمسكه أصلًا، ما قدرتش أمسكه أكتر من كده. الفريك خلّى طعمه تحفة، استوى وما عجّنش ما فيش حاجة فرقعت منه الحمد لله، بصوا شكله يجنن. الرز مع الفريك جوّه الممبار بيبقى طعمهم مع بعض mix تحفة، جرّبوه بطريقتي هيعجبكم جدًا. الفريك بصراحة في المحاشي عمومًا بيدّي طعم مختلف. طب ألف هنا على قلبكم.